سلام البنات، صحيحه لاباس؟ ايوا الحمد لله. الفيديو ديال اليوم البنات عندي الريب ديال المحلات الكبرى. صراحة كيطلع هذا الريب واعر من اول تجربه. بالنسبة للمقادير ديالو، عندنا ايطرو ديال الحليب، جوج كيسان ديال الياغورت vanille، وعندنا جوج sachets ديال ال vanille، صافي، السكر حسب الذوق. انا بغيت ندير هاد الطوبه هادي، كتجيب لي العبار هو هذاك، يعني ما حلو ما مسوس. جوج طوبات، هادو هما المقادير اختي. خلاص، في الكاسرول كنديروا واحد لتر ديال الحليب، كنقصوا البنات واحد الكويس باش نديروه مع الياغورت ومع ال vanille. الحليب ديالنا البنات راه درناه يفيض هنا فوق البوطه. نديروا اختي واحد الكاس ديال الحليب في هذا ال bol هذا، صافي. نديروا sachets ديال ال vanille جوجات، صافي، ونديروا دانون مع التحريك الجيد البنات. المهم هذا الخليط ديال دانون وال vanille اللي حركنا مزيان كنعاودو نديروه مع الحليب بعد ما برد شوية، صافي، وكنحركو مزيان وكنديروه في الكؤوس. ايوا خواتاتي العزاز، هذه هي الكمية اللي حصلنا عليها ديال الريب ديالنا، يعني الكؤوس. ودابا صافي نديرو المغليان، يعني انا درت غير هذا ال moule هذا بلا ما ندير شي حاجة كبيرة هكا بانيو ولا طنجره ولا شي حاجة، غير هذا ال moule يكفيني. دابا غادي نغطيو هاد الكؤوس ديالنا البنات. علاش بغينا نغطيوهم؟ ما بغيتش ندير لهم السلوفان، علاش؟ باش ما يعرقوش وهذاك الماء يرجع على الكيسان. دابا نخلي حتى يبرد داك الماء، صافي، وناخذ الكؤوس ديالي نديرهم في الثلاجة ولا نعاوده ان شاء الله. الريب ديالي البنات رجع لهذا الشكل هذا، انا راني زينته بالفواكه جافة. المهم خدا حقه في الثلاجة راه برد، وزينوه باش بغيتو خواتاتي، وبالصحه والراحة البنات. بالنسبة لي انا راني كليت الكاس الاول، ها انت يا اختي راني خديت الكاس الاول. بصحتكم البنات.